صباح الخير. انا جيت لكل ما يعرفنيش، انا ناريمان، والنهارده هنتكلم على 5 طرق نقدر نتخلص بيهم من عقليه الضحيه. زي ما اتكلمنا قبل كده عن ايه هي عقليه الضحيه والمشاعر الكتير اللي بتيجي معاها واسبابها في بلاي ليست كامله، هسيب لكم اللينك في الديسكربشن تحت. النهارده هنتكلم ازاي ان احنا نقدر نتخلص منها ونروح واحده واحده لعقليه القائد او عقليه الخليفه زي ما سميناها مع بعض. اول حاجه ان احنا نتحمل مسؤوليه حياتنا، بمعنى ان احنا هنسال عن نفسنا عند كل موقف سؤالين 2 بس. اول واحد، ايه دوري في تشكيل الموقف ده، او ازاي ساهمت ان الموقف ده يحصل لي. تاني حاجه، ايه اللي في ايدي دلوقتي ان انا اغير الموقف ده. هم اللي ظلموني، ازاي انا ليا دور؟ طب لما الشخص اذاك او شخص ظلمك، ليه ما دفعتش عن حقك؟ كنت فين؟ كان فين حدودك لما الشخص ده جه عليك بالمنظر ده؟ اصلا انا ما بعرفش اخد حقي. ف دور العالم بقى ودور الكوكب ان هو يمشي على طراطيف صوابعه حواليك عشان انت ما بتعرفش تاخد حقك. مفيش الكلام ده. طيب يبقى احنا المفروض نبني هنا ايه؟ حدود في التعامل، او نبني قوة الشخصية، او نقدر ان احنا نتواصل بشكل كويس مع الناس. تاني حاجة هي ايه اللي في ايدي دلوقتي. زي ما اتفقنا قبل كده ان احنا دايما بيكون ربنا سايب لنا المفتاح بتاع الخطوة اللي قدامنا بس، وهي دي اللي احنا مسؤولين عنها. احنا مش مسؤولين بعد شهرين او بعد 3 اسابيع او بعد سنتين ايه اللي هيحصل. انا مسؤولة عن اللي في ايدي حالا، وهو ده اللي انا هستخدمه. ما نتوقعش من عقلنا في اول مرة هنسأله فيها ايه دوري في تشكيل الواقع ده، او ايه اللي في ايدي دلوقتي عشان اقدر احل الموضوع ده، ان هو هيجاوبني بكل سلاسة كده. لا خالص، احنا هناخد شوية وقت، واحدة واحدة، عبال ما كأننا بنعيد توجيه عقلنا لطريقة تفكير تانية. اولاد سيدنا يعقوب كان بيحب يوسف واخوه اكتر، بس ده ما شالش من عنهم الذنب ان هم اذوا اخوهم ورموه في البئر، لان كل واحد مسؤول عن حياته. سيدنا يعقوب ليه حياته وليه اختباره وليه كتابه اللي ربنا هيسأله عليه، والتعلق ده حاجة هو هيتسأل عليها. واولاده برضو ليهم اختبارهم وليهم حياتهم اللي هيتسألوا عليها واللي ربنا هيحاسبهم عليها هم بس. سواء بقى شخص اصل انا حصل لي صدمات نفسية زمان، كلنا تعرضنا لصدمات نفسية، ده قدر ربنا. كل واحد ربنا حطه في الاختبار وفي الحاجة الصح، ان مع الاهل الصح اللي هيعلموه بالظبط الحاجات اللي هو محتاجها، مع الدروس الصح، في المجتمع الصح، في الدولة الصح، في الدين الصح. ايا كان انت فين، هو ربنا حطك في الحاجات دي اللي هتطلع لك احسن حاجة للدرس بتاعك او لدورك اللي هتفيد بيه الناس في الحياة، او للدروس اللي انت محتاج تتعلمها. غير كده كله مسؤوليتنا. يا اما نفضل نشتكي طول حياتنا، اصل اهلي، اصل المجتمع، اصل المدرسة، اصل البلد، اصل الظروف، كلها حجج. ده قدر ربنا ليك، انت ما عندكش غير اللي في ايدك دلوقتي. هو ده بس الحاجة الوحيدة اللي هتتسأل عليها، وده الحاجة الوحيدة اللي هتقدر من خلالها تتصرف وتطلع من اللي انت فيه واحدة واحدة. طيب تاني حاجة هي الامتنان. بمعنى ايه؟ انا بحمد ربنا وبشكره على كل حاجة. لا لا لا، مش قصدي على ده. واحدة واحدة كده. حاجة زي gratitude list، او ان احنا يكون دايما عندنا قائمة كاتبين فيها الحاجات اللي احنا ممتنين لوجودها في حياتنا، او لوجودها في حياتنا، او بنشكر ربنا عليها. طبعا هنيجي وقت المشكلة، خلينا معترفين يا جماعة وواقعيين كده وصريحين مع بعض. احنا وقت المشكلة منبقاش اساسا لا شايفين نعم ولا شايفين اي حاجة، وبصوا يعني ايه، انا الكوكب كله متآمر ضدي اصلا، هي جت على ارمط. يعني خلينا واقعيين، ده اللي بيحصل ولا لا؟ لان بكل بساطة العقل لا يميز ما لا يدركه، وان انا بكلمه في حاجة هي مش موجودة اساسا في مجال رؤيته، ومش حاجة موجودة ملموسة بالنسبة لي على طول، لا هو ده انا هنساها وهتقع من عقلي على طول. ناس كتير تيجي تقول يا سلام، بس لو سيدنا ادم ما كانش كل من الشجره وكنا قعدنا في الجنه ووفرنا على نفسنا كل ده. هو احنا كلنا بنعمل كده بغض النظر عن خطأ يعني المقوله دي، بس كلنا بنعمل كده لان احنا بيبقى عندنا حاجات كتير قوي وعايزين الحاجه الوحيده اللي احنا ممنوعين منها او اللي غلط علينا. فبالتالي لازم يكون عندنا الحاجات دي مكتوبه، انا شايفاها بعينيا واقدر ان انا اقراها كل شويه. عادي يا اولاد، دول ولاد كهرمانه طبعا زي ما احنا متعودين عليهم، بيتخانقوا مع بعض او بيلعبوا مع بعض، ايهم اقرب. تالت حاجه ان احنا نتخلى عن الماضي. هتخلى عن الوجع، واللي كل الناس اللي ظلموني هسيبهم كده، وكل اللي عشته ده خلاص راح. لا ما راحش، بس مش مستحيل انك تقدر تطلع جبل وانت ماشي بكل السهول دي. عشان كده لازم تبدا ان انت تتخلى عنها واحده واحده.
ما ينفعش ان انت تمشي وانت شايل كل الألم ده والغضب ده جوانا، مش هنوصل لحته، بيتقلنا، بنبقى على طول. ما اظنش ان حد مبسوط بالخنقه دايما اللي موجوده دي، محدش مبسوط ان انا على سنه وهنفجر. ليه وسنه بتنفجر يعني؟ ما نتخلى كده عن الحاجات دي ونلات جو كده ونعيش كويسين، صح؟ والله انت حابب تعيش الالم ده وتكمل فيه براحتك، محدش هيقدر ان هو يعني ايه يتخطى على حريتك ابدا. بس عشان نطلع من عقليه الضحيه احنا محتاجين ان احنا نتخلى عن الاحداث اللي حصلت زمان. طيب اقدر ان انا اتخلى ازاي؟ اول واهم حاجه طبعا نفك صدماتنا النفسيه، طريقه الرايك، او ان احنا نبدا نكتب كل مشاعرنا في الموقف اللي حصل ده ونفرغها، نشوف الحاجات دي قدامنا، نحلل المشاكل اللي حصلت. عقلنا زمان مش بنفس النضج بتاع عقلنا دلوقتي، فبالتالي احنا لما بنبص على المواقف اللي حصلت زمان او اللي حصلت واحنا صغيرين بنقدر ندرك احنا غلطنا فين، وايه مثلا الحاجات اللي كان ممكن ندركها، وايه الحاجات اللي وجعتنا وهي مثلا كانت ابسط من ان هي توجعنا، وازاي ان احنا نقدر نتخطى ده كله. لان احنا اكيد عقلنا دلوقتي مش زي عقلنا زمان، فبالتالي نبدا نحلل المواقف دي ونفصصها قدامنا ونتخلى عن المشاعر دي او نطلعها. وطبعا لو حد مش قادر ان هو يتخلى عن المواقف دي مع نفسه بيبدا ان هو يشوف كوتش، منتور، يتخلى عن صدماته النفسيه، كل ده. طيب عارف انت موقف عربيه المترو لما تبقى الناس طالعه كده واحنا يا جماعه طب ادونا فرصه ننزل؟ هو ده بالظبط اللي انت المفروض تعمله في ماضيك. ادي فرصه للمشاعر القديمه والالم القديم والمواقف القديمه ان هي تمشي، عشان تقدر تبقى عندك كاباسيتي او ان عندك قدره انك تستحمل مواقف جديده، مش بألم جديد بس بنضج اكبر وبفهم اكبر للحياه، ومن غير الالم ده براحه اكتر، بخفه. طيب رابع حاجه هي الاهداف الصغيره. انا بحط اهداف، مش هنكدب على بعض، هجيب لك لستة الاهداف من جوه ولا حاجه منهم اتحققت. ايه دافنينه سوا، مش هنهزر. مفيش حاجه اتحققت، صح ولا لا؟ عشان انا اهدافي كبيره محدش فاهمني، معلش خدنا على قد عقلنا وامشي معانا بالراحه. اي هدف عشان تقدر انك توصل له، كل العالم بالابحاث وكل الناس اللي وصلت لحاجات كبيره اثبتوا انه لازم تقسم الحاجه لاهداف صغيره. لا انا الوحيد اللي هوصل للهدف الكبير على طول، ربنا معاك، مش عارفه اقول لك ايه اكتر من كده، معلش يعني ايه لو لقيت طريقه بقول لنا لما توصل ازاي، بس غير كده لازم نحقق الاهداف دي باهداف صغيره. ان احنا على الاقل انا النهارده الفتره دي انا لما اصحى هظبط سريري، او انا هغسل سناني بالليل. الاهداف في الاول بتكون صغيره للدرجه دي. لو حد طالع من اكتئاب، فكره ان انا هقوم اسرح شعري لا دي بتكون مجهده، وده هدف كبير فعلا. فبالتالي لما نحط هدف صغير زي ده ونلاقي طب والله نبص كده على الايام ونخليه قدامنا، مش في عقلنا تاني، عشان احنا بنقول عقلنا ما بيقتنعش بالحاجات اللي مش موجوده او مش ملموسه قدامي. فالهدف ده في ورقه قدامي، انا محدده الايام اللي انا اشتغلت عليها، او على الموبايل اللي احنا ماسكينه في طول النهار في مليون اب لان احنا نتراك الهابتس بتاعتنا. انا والله النهارده عملت الحاجه الفلانيه، انا سرحت شعري. لما اجي ابص على الاهداف دي، او انا النهارده ظبطت سريري، وابص بقى في اخر اليوم، طب انا عملت على اخر الاسبوع، انا كنت مثلا ملتزمه 3 ايام، ده حلو، انا ما كنتش بعمل اصلا، فبالتالي لما التزم 3 ايام ده سكور. بس مش هنفضل بقى اللي هو جلد الزيت وكل الكلام ده، لا لا، واحده واحده، عشان احنا بدانا نحقق حاجه كانها لمبه بالظبط نورت في عقلنا. انا بدات احقق حاجه، انا تحولت من شخص بالنسبه لي او في عقلي غير منتج، لا انا في اهداف بتتحقق. العقل بيبتدي يقتنع ان انا قادر ان انا احقق حاجه، وواحده واحده نوصل للاهداف الكبيره ايا كان الهدف الصغير ده. خامس حاجه هي 10 دقايق، تلت ساعه، نص ساعه، المهم ان هو يكون في وقت على مدار اليوم حاجه انتاجيه. كتير يقولنا في جلسات الصدمات النفسيه عقده النقص. طيب بتحب ايه؟ لا ما انا ما اعرفش بحب ايه. طب ايه الحاجه اللي بتحب تنتجها؟ لا ما انا مش عارف. طب ما هو لو جينا مثلا بصينا، وحتى لو فكينا الصدمات النفسيه وكل حاجه، وفي شخص هو ما بينتجش بس كل اللي حواليه
بينتجوا ولاقيين ان حياتهم كويسه وبيزدهروا في الحياه وبيتزكوا والكلام ده كله، ها طبيعي ان هو هيحس ان هو اقل، يعني ده من غير عقده، يعني ده من غير حاجه، وده ضد الفطره اصلا، لان احنا فطرتنا ان احنا جايين بموهبه ربنا مديها لنا او بهديه او جفت ربنا مديها لنا عشان نقدر ان احنا نضيف حاجه للكون ده او نضيف حاجه للارض. فبالتالي ان انت تضيف او ان انت تسعى، ده الطبيعه الفطريه اصلا. فلما بنمشي بعيد عنها اكيد محدش لما يعكس فطرته هيحس ان هو كويس. فعلى الاقل 10 دقايق على التايمر كل يوم، التزام بحاجه، كتابه، رسم، اي حاجه، ايا كانت الحاجه دي بسيطه قد ايه بالنسبه لك دلوقتي، لحد ما تقدر ان انت واحده واحده توصل لمعدل كويس. ستيفن كينج واحد من اكبر كتاب في العالم، لما سالوه عن سره قال ان كل يوم كنت هما ساعتين بدخل اقعد، سواء كتبت ما كتبتش، اجازه مش اجازه، مبسوط متضايق جعان، ايا كان المود، هما الساعتين دول خلوه اكبر كاتب في العالم. انت متخيل لو التزمنا ب10 دقايق واحده واحده ممكن نوصل لحد فين؟ لو حد جه بعد شهرين وقال لا والله انا مش عارف التزم بال10 دقايق، لا مش هنضحك على بعض بقى ويلا كده، عشان ايه؟ احنا عارفين ان انت بتقعد انا وانت عارفين ان انت بتقعد على السوشيال ميديا اكتر مليون مره من ال10 دقايق دول، يعني صباح الفل احنا بنضيع كده بسم الله الرحمن الرحيم 4-5 ساعات، يعني بالراحه كده، عشان ايه؟ مش ال10 دقايق هم دول اللي ايه اللي هيعملوا الازمه، معلش بالراحه كده، عشان ايه؟ واحده واحده. فلو بالتالي لو حد جه بعد شهرين وقال لي لا والله انا مش عارف التزم، ما اظنش ان حد هيقدر يطلعه من عقليه الضحيه، لان خلينا واقعيين، انت اللي اخترت عقليه الضحيه وانت اللي مختار الحياه دي، محدش هيساعدك، لان محدش من دوره ان هو يتعدى على حريتك ويسحبك من تحت غير لو انت كنت عايز تطلع. بسيطه. نأسف طبعا على ايه، حاسين ان انا سخنت شويه، معلش. اتمنى لكم حياه مليانه بالقوه، اتمنى ونحترم برضو فيها ضعفنا عشان ما نفكرش ان هي دايما قوه، لا عادي، ups and downs، ما تقلقوش. شكرا ليكم وشكرا لوقتكم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.